السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهارده الوحدة القمر دي. وحدة جميلة جدا، تنفع للبلوزات، تنفع للشنط، تنفع للمفارش، تنفع لاكتر حاجة، تنفع لاكتر من حاجة، ولكن احنا عاملينها ان شاء الله عشان نعمل منها بلوزة. بس في ملحوظة صغنونة، ان الوحدة دي كل ما هنكبر مقاس الابرة ونخلي سمك الخيط اكبر، كل ما كان ترمي معانا في الحجم بتاعها. يعني دي انا شغالها بابرة مقاس 4.5، ولما اشتغلتها بابره 5.5 كانت اكبر من كده، ولما اشتغلتها بابره مقاس 7 برضو كانت اكبر من كده. واحنا في الفيديو ده هنشتغلها بابره اكبر، وهنشتغلها كمان على فتلتين زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض الخامات والادوات المستخدمه معانا. ولكن قبل اي حاجه ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم جديد فيديوهاتنا، واكتبوا لنا تحت في التعليقات عن رايكم في القطعه الفنيه الجميله دي في اخر الفيديو. يلا بينا نشوف الخامات والادوات المستخدمه معانا. هشتغل الوحده دي بخيط سانشاين. الخيط ده الفتله بتاعته قطن على فسكوز، فتله طريه جدا وجميله جدا، متوفره معانا في مسك الخيوط. تقدروا تطلبوها من رسائل الصفحه بتاعه مسك الخيوط على مختلف المنصات، هتلاقوها ان شاء الله لو بحثتوا على مسك الخيوط. والفتله بتاعته محترمه جدا. انا هشتغل الفتله دي على فتلتين، هشتغل بالفتله دي كده على فتلتين، فاما ان انا اشتغل من شلتين، او ان انا هلم شويه خيط مثلا على ايدي اكورهم وابدا ان انا اشتغل الفتلتين مع بعض. هشتغل بالفتلتين دول بابره مقاس 10، والمقاس ده كبير على فكره للعلم يعني، ولكن علشان يطلع النتيجه زي ما قلت لحضراتكم اللي انا عايزها. وهحتاج كمان مقصه وقصافه لحد نقطع بيها، وابره تنظيف سواء المعدن او البلاستيك، او لو بنعرف بننظف بابره كروشيه تكون مقاس صغير برضو نقدر ننظف بيها. وهنحتاج كمان مزوره علشان نعرف مقاس الوحده النهائي بتاعنا، اللي بناء عليها يتحدد الوحده القطعه اللي احنا هنشتغلها هنحتاج منها كام وحده في الطول وفي العرض وهكذا. تمام، يلا بينا نشوف الخطوات بتاعتنا. اول حاجه بجيب الفتلتين كده مع بعض، وباخد بابره الكروشيه، باخد عقده البدايه بتاعتي بابره الكروشيه او باي طريقه احنا نحبها، مفيش مشكله. تمام، باخد عقده البدايه كده، وبشتغل في الاول قد ايه؟ بشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ادي ال5 سلاسل بتوعي اهم. وبدخل في السلسله اللي في الاول دي، باخد غرزه منزلقه، بحيث ان انا بقفل السلاسل كده على بعض يعملوا معايا الحلقه السحريه الجميله دي زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام، هبدا ان انا اخد غرزه منزلقه في قلب الحلقه دي علشان اخلي المركز بتاع الشغل بتاعي من الحلقه اللي انا لسه عاملها من السلاسل دي. تمام، وابدا بقى بعد كده اشتغل الغرز بتاعتي. السطر الاولاني بيكون عباره عن ايه؟ بيكون ارتفاع سلسله واحده بس، وبشتغل في الحلقه اللي انا عملتها دي بشتغل فيها 12 غرزه حشو. 12 غرزه حشو، 1 2 زي ما حضراتكم شايفين كده غرزة الحشو. انا بدخل بالابرة بتاعتي، اسحب طرف الخيط، يبقى معايا طرفين، بطلع منهم بالشكل ده اهو. نخلي بالنا كويس جدا من تنسيلات الخيط يا جماعه، علشان ما اخدش مثلا فتله خيط واحده واسيب الفتله الثانيه، لا انا بشتغل على فتلتين، يبقى طول الشغل بتاعي بشتغل على فتلتين. هشتغل 12 غرزة حشو. اشتغلت كده قد ايه؟ نشوف كده مع بعض اهو الارتفاع بتاعي السلسله. وبعد كده غرزه 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وادي الغرزه رقم 12 والاخيره. تمام، بفوت سلسله الارتفاع دي، وبدخل في غرزه الحشو اللي في الاول بغرزه المنزلقه. بدخل بالابره كده، اسحب غرزه منزلقه، اخد طرف الخيط كده معايا، وبطلع من الغرزه وطرف الخيط اللي كان معايا على الابره. برتفع بعد كده ايه يا محمد؟ برتفع 4 سلاسل بمثابه غرزه عمود بلفتين، 1 2 3 4، وبسيب فاصل بين كل غرزه والتانيه، بسيب فاصل 3 سلاسل. يعني بشتغل الاجمالي معايا في الاول كده 4 زائد 3 يعني 7 سلاسل، 1 2 3، والاربعه اللي كانوا معايا في الاول يبقوا ال7 سلاسل. بعد كده بشتغل في كل غرزه حشو من ال11 غرزه اللي باقيين، بشتغل فوقيها ايه بقى محمد؟ بشتغل فوقيها غرزه عمود بلفتين. غرزه العمود بلفتين انا بسحب اهو طرف الخيط على الابره، وبسحبه كمان مره، دي كده اللفتين بتوعي. تمام، اول غرزه دي اللي اشتغلت فوقيها السلاسل، فخلاص نفوتها. هدخل في الغرزه اللي وراها، اسحب طرف الخيط، يبقى معايا 4 اطراف، بطلع من طرفين اتفضل معايا 3، بطلع من طرفين اتفضل معايا 2، بطلع منهم بالشكل ده. يبقى دي كده غرزة العمود بلفتين. بشتغل بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3،
وباخد لفتين معايا على الابره وبدخل في الغرزه اللي وراها، اخد العمود بلفتين بنفس الطريقه. اتاكد يا جماعه وانا شغال بالفتلتين كده ان هم مبرومين مع بعض، بحيث ان هم يدوا معايا النتيجه زي ما انا عايزها. مفيش غرز تهرب مني، مفيش مثلا فتله خيط تهرب مني فتخليني ان انا افك الشغل او اعيده او كده. لا، انا هو ماسك الفتلتين مع بعض فكانهم فتله واحده. تمام. بشتغل في كل غرزه حشو عمود بلفتين، وبين كل عمود بلفتين والعمود بلفتين اللي وراهم اللي وراه باخد 3 سلاسل. هخلص السطر ده بنفس الطريقه ونفس المنوال وارجع لكم تاني عشان نشوف هنكمل الشغل بتاعنا ازاي. خلصت كده الغرز بتاعتي اهو. اخر حاجه اشتغلت عمود بلفتين وال3 سلاسل. هدخل هنا بقى في الغرزه الرابعه او السلسله الرابعه، 1 2 3 4، هاخد فيها غرزه المنزلقه بتاعتي علشان اقفل السطر. والمفروض ان بعد ما بقفل بيتفضل عندي ال3 سلاسل اللي هم الفراغ بين الغرزه دي والغرزه اللي وراها. تمام. اهو كده بسلك الخيط شويه بالابره علشان يظبط معايا. تمام كده يا جماعه. بدخل بعد كده بعد ما بقفل السطر بتاعي كده، بدخل في الفراغ اللي عندي هنا ده تحت ال3 سلاسل، اسحب طرف الخيط من خلاله بحيث ان انا هبدا شغل من هنا. هبدا شغل ايه بقى يا محمد؟ انا عندي في كل فراغ من الفراغات دي هاخد غرزه كلاستر. ايه غرزه الكلاستر دي؟ غرزه الكلاستر بتبقى عباره عن كاني باخد تناقص عمدان مع بعض في قلب نفس الغرزه. يعني انا هشتغل دلوقتي غرزه كلاستر مكونه من 5 عمدان، 5 عمود، وبين كل غرزه كلاستر والثانيه هاخد 6 سلاسل فاصل. طب نشتغل ازاي غرزه الكلاستر دي؟ اهو اول حاجه في اول غرزه دي طبعا عشان بنبدا الارتفاع بتاعنا بسلاسل، فانا المفروض غرزه العمود بلفه بنستعيد عنها ب4 سلاسل، ولكن انا هشتغل كده 3 سلاسل، 1 2 3، والسلسله الرابعه بدل ما اخدها لا انا هاخدها معايا كده على الابره. تمام. كانها دي اول غرزه عمود بلفتين من غرز الكلاستر. تمام كده. دي اول لفه اهي. هاخد كمان لفه وانزل كمان لفتين بقى، اسف، مكان العمود بلفتين. يعني اول لفه دي بقيت غرزه العمود بلفتين اللي في الاول. تمام. بعد كده هاخد لفتين عشان اشتغل العمود الثاني، بسحب طرف الخيط اهو، بطلع من طرفين وكمان طرفين. المفروض ان في العادي ان انا بقفل كمان طرفين، لا انا هسيب بقى غرزه الكلاستر بتاعتي ان انا بسيب كل عمود بسيب منه لفه وبقفلهم كلهم مع بعض في الاخر. يبقى كده اول لفه هي من العمود الاولاني، وتاني لفه من العمود الثاني، باخد لفتين وانزل اخد العمود الثالث عمود بلفتين اهو، بطلع منه في مرتين، والثالثه بسيبها على الابره واخد لفتين تاني معايا وانزل اخد العمود بلفتين الرابع، اطلع منه مرتين، والثالثه معايا على الابره، والعمود الخامس نفس الكلام، بطلع من لفتين في لفتين وبسيب الطرف الثالث معايا على الابره. لو عدينا كده هلاقي طرف الخيط اللي كان معايا في الاول مع طرف الخيط اللي اتبقى من العمود الاولاني باعتبار ان ده عمود يعني، والعمود الثاني الثالث الرابع الخامس اهم كده. بطلع من ال6 اطراف دول كلهم كده مع بعض بطرف الخيط بالشكل ده. يبقى ده كده غرزه الكلاستر الاولى بتاعتي. تمام. بعد كده بشتغل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وباخد لفتين معايا على الابره واروح للفراغ اللي جاي واخد فيه 5 غرز عمود بلفه مع بعض اللي هي غرزه الكلاستر المكونه من 5 عمود اهو كده. زي ما حضراتكم شفتوا سبت اول لفه من العمود الاولاني، تاني لفه من العمود التاني، وادي العمود الثالث اهو بنفس الطريقه برضو، بطلع من لفتين في لفتين واسيب الطرف الثالث، اخد لفتين معايا وانزل اهو. الموضوع سهل وبسيط خالص خالص، بس احنا محتاجين نبسطه. يعني انا خدت اهو لفتين معايا على الابره، نزلت سحبت طرف الخيط وخدت طلعت من لفتين في لفتين وبسيب اللفه الثالثه معايا على الابره. بعد كده الاقيهم 6 اطراف، الطرف اللي كان معايا على الابره و5 اطراف مكونين من 5 اطراف باقيين من كل غرزه عمود بلفتين. بطلع من ال6 اطراف كده كلهم مع بعض بطرف الخيط بالشكل ده، يدي معايا غرزه الكلاستر القمر دي. تمام. هشتغل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5
6 وانزل اشتغل غرزة كلاستر في الفراغ اللي جاي، وهكذا هفضل شغال بنفس الطريقة ونفس المنوال. فوق كل غرزة من الفراغات ديت اللي هي السلاسل هاخد فيها غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود بلفتين، وبين كل غرزة عمود غرزة كلاستر والتانية هسيب 6 سلاسل. هخلص السطر ده للاخر خالص وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. خلصنا كده السطر بتاعنا زي ما انتم شايفين. الوردة القمر دي حاجة في منتهى الجمال اللهم بارك. المفروض ان انا هنا بقفل باخد 6 سلاسل وبقفل هنا بغرزة منزلقة فوق الكلاستر دي، ولكن انا عايز ابدا السطر بتاعي من نص الغرز، من نص ال6 سلاسل دول. هعمل ده ازاي؟ هشتغل 3 سلاسل 1 2 3، وبدل ما اشتغل بقيه ال3 سلاسل دول بقيه ال6 سلاسل هاخد غرزه عمود بلفه في غرزه الكلاستر دي. باخد طرف الخيط كده معايا على الابره وبدخل في غرزه الكلاستر، اخد غرزه العمود بتاعتي اهي كده. يبقى كده كاني اشتغلت 6 سلاسل اللي هم 3 سلاسل وغرزه عمود، يعني كانهم 6 سلاسل. تمام. برتفع بعد كده ايه بقى محمد؟ بشتغل هنا المفروض 4 زوايا بقى علشان نقفل المربع بتاعنا ده. ال4 زوايا دول كل زاويه هاخد فيها 5 عمود بلفتين، 5 سلاسل، 5 عمود بلفتين. تمام. هبدا هنا اول حاجه بان انا برتفع ال5 عمود دول. طبعا عندي 5 عمود، هنتخيل كده مع بعض ان هم 5 عمود هنا و5 عمود هنا وفي النص سلاسل. فاشتغل اول حاجه اللي هي غرزه العمود الاخيره من ال5 عمدان اللي في الاول دول. غرزه العمود الاخيره دي هنستعيد عنها غرزه عمود بلفتين، هنستعيد عنها ب4 سلاسل. تمام. اول حاجه اهو هنعوض كده 1 2 3 4، والسلسله الرابعه دي اللي هنقفل فيها السطر بتاعنا. تمام. بعد كده باخد فاصل ال5 سلاسل، يعني الاجمالي السلاسل بتاعتي هنا 9 سلاسل. 1 2 3 4 5 مع ال4 اللي في الاول يبقوا 9. بعد كده باخد لفتين معايا على الابره وبنزل في قلب نفس الفاصل ده اهو اللي انا اشتغلت بدايه السطر عنده. باخد 5 عمود بلفتين. 5 عمود بلفتين عادي جدا بقى يا جماعه، مش غرزه كلاستر. يعني غرزه الكلاستر كنت بشتغل كده وبسيب طرف الخيط ده معايا على الابره، لا انا هقفل اهو غرزه العمود كامله، غرزه عمود بلفتين هقفلها كلها، يعني مش هسيب منها اطراف ولا حاجه. ادي كده تاني عمود بلفتين. غرزة العمود بلفتين والاكتر من لفه عموما بيبقى فيها متعه كده ان هي ايه غريبه عن المألوف. يعني العادي بتاعنا ان احنا بنشتغل غرزه عمود بلفه، لا بص الاقي ان انا ايه في تشغيل دماغ بقى، وفي تركايه كده ايه ان انا في عمود باكتر من لفه، فنخلي بالنا من عدد اللفات والكلام دوت بتشغل الدماغ. انا بحس الصراحه ان الحاجات دي بتكون امتع في الشغل من الشغل اللي بيكون فيه غرزه عمود بلفه واحده بس. تمام. طبعا كل حاجه ليها شغلها وليها حاجتها. خلونا نكمل القطعه بتاعتنا بدل الدردشه الجميله دي. تمام. بعد ما بخلص غرز العمود بلفتين هنا بشتغل سلسلتين 1 2، وبنزل في الفراغ اللي جاي ده اخد غرزه حشو شبه اللي اشتغلتها هنا اهو. بدخل بالابره على طول، هسحب طرف الخيط يبقى معايا طرفين بطلع منهم بالشكل ده، وبشتغل 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، واروح الفاصل اللي جاي ده اشتغل فيه غرزه حشو وبشتغل سلسلتين زي ما اشتغلت في الجزئيه دي. 1 2. تمام. بروح عند الفاصل اللي جاي ده هاخد فيه زاويه من الزوايا اللي هي ايه زي ما قلت لحضراتكم في اول السطر دوت، اللي هي 5 عمود بلفتين، 5 سلاسل، 5 عمود بلفتين. نشتغلهم كده مع بعض اهو. اشتغلنا كده 2 عمود بلفتين، ادي 3 عمود، 4، وادي العمود الخامس والاخير. بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، و5 عمود. هقول لحضراتكم دلوقتي على تركايه جميله علشان لو هنشتغل الوحده دي مع بعض ان شاء الله هنشتغلها بلوزه. لو حابين اكتبوا لي في التعليقات، لو حابين ان احنا نصممها مع بعض بلوزه برضو مفيش مشكله، اكتبوا لي ان شاء الله نعملها مع بعض لو لقيت ان انتوا عايزين ده فعلا. تمام. هقول لكم دلوقتي الفواصل بتاعتنا اللي هنشتغل فيها هتبقى ايه او هنشبكها ازاي مع بعض. هشتغل بعد كده اهو، اشتغلنا الزاويه اللي جايه دي اهي اللي احنا اشتغلناها. بعد كده باخد سلسلتين وبنزل في الفاصل اللي جاي اخد غرزه حشو. بعد كده بشتغل 7 سلاسل، 1 2
3. طبعا لو انا بشتغل بقى هشبك الوحده دي في وحده تانية انا عاملها قبل كده كامله، فبشتغل هنا 3 سلاسل وبروح عند ال7 سلاسل المقابلين ليها باخد غرزه حشو في السلاسل، يبقى كده دي السلسله الرابعه، وبكمل 3 سلاسل كمان، 1 2 3، يبقى كده الاجمالي ال7 سلاسل بتوعي، وبنزل في الفاصل اللي جاي ده بغرزه الحشو، وبشتغل بعد كده سلسلتين واروح عند الفاصل اللي جاي هاخد زاويه اللي هي 5 غرز عمود بلفتين، 5 سلاسل 5 غرز عمود بلفتين. برضو نفس الكلام، الخمس سلاسل اللي في النص دول هاخد فيهم هاخد سلسلتين، والسلسله الثالثه بدل ما اشتغلها سلسله لا انا هشتغلها غرزه حشو في الزاويه اللي في الوحده المقابله. تمام كده، يبقى كده اهو 4 عمود بلفتين، وادي العمود الخامس. بعد كده هشتغل 5 سلاسل وهكمل بقى الشغل بتاعي بنفس الطريقه ونفس المنوال لغايه لما بوصل لنهايه السطر اللي هي احنا اشتغلنا عندها ال4 سلاسل. لو تفتكروا هنشتغل عندهم كام عمود؟ هنشتغل 4 عمود بلفه بس، مش هنشتغل بقى 5، لان احنا العمود الخامس اشتغلناه عبارة عن سلاسل، فهشتغل 4 عمود واقفل السطر بتاعي بغرزة منزلقة في السلسلة الرابعة. هخلص الجزئية دي وارجع لكم تاني علشان نشوف شكل الوحدة النهائي عامل ازاي. خلصت كده اهو ال4 غرز بتوعي. هاجي هنا عند السلاسل اللي في البداية دي، ادي اول سلسلة 2 3 4، وباخد في السلسلة الرابعة دي غرزة المنزلقة بتاعتي، بقفل الشغل بتاعي بالشكل ده. هسحب طرف الخيط وبقص. خلاص كده الوحدة خلصناها، اللهم لك الحمد. زي ما حضراتكم شايفين كده الوحدة القمر دي، اللهم بارك. بصوا طبعا فرق الوحدات او فرق المساحات عامل ازاي مقارنة دي. يعني بصوا دي نفس الوحدة هي اللي احنا اشتغلناها هنا، بصوا دي عامله ازاي وبصوا دي عامله ازاي. فرق بين دي ودي، دي اشتغلناها ب4.5 بابره مقاس 4.5، دي اشتغلناها بابره مقاس 10، دي اشتغلناها على فتله واحده، دي اشتغلناها على فتلتين. الفرق واضح جدا بينهم، وطبعا ده اختيار هيكون اختيار ممتاز لو عملنا الوحده بالحجم ده وبالابره دي وعلى فتلتين لو بالخيط ده، او على فتله واحده لو الخيط سميك. بس طبعا على حسب الموديل، لو احنا هنشتغل موديل صيفي يبقى لازم يكون الخيط قطن. فان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، واتمنى ان الشرح بتاعنا يكون عجبكم، واتمنى ان الشرح بتاعنا يكون كافي شافي وافي. ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم جديد فيديوهاتنا، واكتبوا لنا تحت في التعليقات عن رايكم في القطعه الفنيه الجميله دي، وعن رايكم في القناه بشكل عام، وعن اي حاجه حضراتكم عايزيننا نتكلم فيها. واللي لسه مشتركش في الجروب بتاعنا على الفيسبوك www.facebook.com/group/cr.tr.mm حامد. كان معكم محمد مصطفى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.